صباح الخير, j'espère que vous allez bien. Euh, je pense que ما كاينش شي واحد ما مأثرش directement ou indirectement par هادشي اللي طاري اللي هو bien sûr الكورونا فيروس. honnêtement انا ما عمري ما كان كيسحبني واش غادي نعيشوا شي حاجه بحال هكا. et d'ailleurs c'est pour ça que حتى حاجه ما مضمونه في هذه الحياه و اي حاجه تقدر تبدل حياتنا, تقدر تبدل du jour au lendemain. درت هاد لا فيديو على ود الناس اللي كيتبعوني. جيسبر اوسي كو غيشوفوها الناس اللي ما كيتبعونيش اوسي. جيسبر كو غيشوفوها لو ماكسيموم دو بيرسون بوسيبل. بغيت سيل فو بلي نقول لكم ونطلبكم دابا, ماشي غير كنقول لكم مي كنطلبكم, عافاكم بقاو في ديوركم. علاش كنقول لكم هاد الهضره هادي؟ راه لو كونفينمون سي با اون مود, سي با غير جلسوا في الدار غير هكاك. خاصكم تفهموا, خاصكم تكونوا مقتنعين علاش ما خاصكمش تبقاو كدوروا في الزناقي et de vivre votre vie normalement parce qu'on vit une catastrophe. C'est une catastrophe اللي كل واحد فينا خاص عنده المسؤوليه باش يدير حاجه وحده اللي ساهله, اللي هو يجلس في دارو سيزولي. بوركوا؟ باسكو انا ونتوما واي واحد فينا يقدر يكون هاز هاد لو فيروس هذا. سي فري كو لي بيرسون جون ما كيموتوش بهذا لو فيروس. بون اون فادير با 100%, ما واحد 80% ديال لي بيرسون اللي عندهم ليمونيتي, المناعه قويه, ما كيموتوش بهذا لو فيروس. ولكن راه حنا ما عايشينش بوحدنا. عندنا لي بارون ديالنا, عندنا لي غران بارون, عندنا في لونطوراج ديالنا دي بيرسون اللي عندهم شي امراض اللي كيخليوهم يكونوا سنسيبل, بحال لي بيرسون كاردياك اللي عندهم القلب, لي بيرسون اللي فيهم السكر, لي بيرسون كي اون دي مالادي ريسبيراتوار. احنا نقدروا نكونوا السبب في الموت ديال هاد الناس. دونك اسكو vous voulez être des meurtriers? Oui, il faut prendre les choses comme ça. واش بغيتو تكونوا نتوما السبب ديال الموت ديال هاد لي بيرسون؟ الا ما بغيتوش تكونوا السبب, جلسوا في الدار. كيقولوا اوكي سي با غراف, سي جوست 15 جور. راه سي تري غراف, راه خاصكم تبقاو جالسين في الدار باسكو لو فيروس اصلا ما كيبانش على 14 جور اي دي فوا ميم ما كيبان على 17 جور اي دمي. دونك انا يقدر يكون فيه الفيروس وما نحسبوا له, نقول اوكي انا بخير ونمشي نعيش حياتي نورمال. الفيروس راه فيا, غادي نمشي نكونتاميني كاع الناس مون لونطوراج غي كونتاميني لونطوراج ديالهم اي فيس فيرسا. دونك يقدروا لي بارون ديالنا يكونوا كونتاميني, يقدروا الناس اللي ما كنعرفوش ما يكونوا كونتاميني, وحنا ولينا في مصيبه. S'il vous plaît, prenez-le au sérieux. ما تخرجوش من الدار sauf si c'est vraiment obligatoire, c'est-à-dire sauf الا كان خاصكم تشريو ما تاكلوا باش تعيشوا. الا كان عندكم ديجا الماكله في الدار, عافاكم قضيو بها داكشي اللي عندكم. راه ما غاديش نموتوا بالجوع الحمد لله. راه زعما راه il faut manger juste pour se nourrir, il faut pas manger زعما شي حاجه اللي خارجه على الطاقه ديالنا غير باش نقولوا راه حنايا راه ما غاديش نموتوا بالجوع. Et si vous voulez partir à la pharmacie aussi, bien sûr, الا شي واحد مرض ولا شي واحد حس براسو ماشي هو هذا, كاينين دي نيميرو qu'il faut appeler. Je sais que la majorité ديال هاد لي نيميرو ما كيجاوبوش malheureusement, mais il faut continuer quand même parce qu'on n'a pas le choix. شي حاجات اللي ما نقدروش نتحكموا فيهم ما غاديش نبقاو نطيحوا المسؤوليه على الناس الاخرين. ديجا نبداو براسنا حنايا, نبداو براسنا, نجلسوا في الدار, نبتعدوا على لي بيرسون اجي اللي كاينين معنا في الدار, نبتعدوا على لي بيرسون سنسيبل اللي كاينين معنا في الدار, ونعيطوا على الاقرباء ديالنا, نعيطوا على كاع الناس اللي كنعرفوا, نقول لهم سيل فو بلي بقاو في الدار. الناس اللي كيخدموا ليسي طومبي, راه اون في دون اون كريز ايكونوميك, سيتادير كو دابا كلشي il est dans le même bain, كلشي مقفرها. دونك arrêtez de penser à l'argent, arrêtez de penser à autre chose. راه سي لا سانتي, سي لا في كي امبورطونت. دونك الله يعطيكم الستر, جلسوا في الدار, عطا الله ما يدار. زعما il faut pas se plaindre de rester à la maison. راه كاينين الناس اللي ils ont fait pire et pire. nos grands-parents par exemple, انا mon grand-père je sais que شارك في الحرب على ود بلادو. دونك s'il vous plaît, على ود بلادكم وعلى ود votre famille, restez à la maison. زعما راه با بلو سامبل. راه ما كيطلبوا منا حتى شي حاجه اكسترا اوردينير. بغاونا غير نجلسوا في الدار, نبقاو بعاد على بعضياتنا. الا كنا خاصنا نخرجوا اون سو بروتيج, سيتادير نديروا ان ماسك, نديروا دي غون, نغسلوا يدينا مزيان. فاش نغسلوا يدينا ما نبقاوش نخليو الماء مطلوق, سيتادير كاينين الناس كيغسلوا يديهم كيخليو الماء مطلوق وهما فزقوا يديكم بالماء, سدوا الماء, حيتاش جو سي كو دو بلوز ان بلوز دو بيرسون ال سو لاف لي مان الوغ كو نورمالمون خاصها تكون شي حاجه عاديه في الكوتيديان ديالنا. دونك غسلوا يديكم مزيان بالضفار حتى هما, ما تقيسوش وجهكم. buvez des boissons les qui aident l'immunité. Je vais partager ça sur mes stories. et تقربوا من الله, طلبوا من الله يدوز علينا هاد الموجه هادي. ça va faire que s'aggraver, ça ne va faire que s'aggraver. هادشي غادي وكيتزاد. حنا جو me rappelle avec mon chef فاش كنا
فاش اون بارتي ا باري لو 27 فيفري الناس ما كانوش مسوقين سيتادير كو حنا بوحدنا اللي مشينا دايرين هادوك لي بافيت حتى شي واحد ما دايرهم فهمتي الناس كيشوفوا فينا تري بيزارمون الوغ كو حنا درناها باسكو اون افي بور اي بنادم عايش حياته عاديه وها واش نطرى ليهم داكشي راه كيتكاثر بواحد السرعه اللي ما يمكنش كي قلت لكم راه سي ان سيركل فيسيو دونك اون فوا يكون فيكم نتوما راه اون فوا يكون غير في شي واحد كلشي tout le monde va être contaminé donc s'il vous plaît faites attention مازال كنشوف مالوغوزمون الناس في التجمعات في العراسات عاد جاهم العراسات عاد جاهم الحفلات عاد جاهم القهاوي عاد جاهم الله يعطيكم الستر كنطلبكم سيل فو بلي سي الا ما كنتوش كتسوقوا راسكم فكروا غير في لي بارون ديالكم شكون هما اعز الناس عندنا ابار لي بارون ولا الولاد الا كنتو والدينهم فكروا غير في لي بارون ديالكم ولا في ولادكم و جو بونس كو فوز الي افوار اون بريز دو كونسيونس فوالا الله يحفظنا ويحفظكم من هاد الشيء et il faut pas le prendre à la légère s'il vous plaît arrêtez de sortir arrêtez de contaminer les autres vous pouvez être contaminé et ça c'est très grave voilà الهلا يضرنا والله يجعلها مغفرة للذنوب هادشي اللي غنقول لكم